في هذا السؤال قال لك خديت رخصة السياقة جديدة بعد ما لغاو لي رخصة السياقة القديمة، رصيد الرخصة الجديدة واش غادي يكون فيه 10 ديال النقاط؟ نجاوب واحد. 20 ديال النقاط، الجواب زوج. 30 ديال النقاط، الجواب ثلاثة. هنا السؤال متعلق برخصة السياقة، يعني ال permis. دابا الا لغاو ليا شي permis، ال permis ديالي مشى صافي، وعاود درت رخصة السياقة جديدة، يعني دوزنا ال permis جديد، خدينا ال permis اخر، شحال غادي يكون فيه الرصيد ديال النقاط؟ دابا ال permis ملي تيكون جديد، واخا كان عندي permis قديم مشى ليا وعاود درت الاخر، راه ال permis جديد دائما كيعطيو فيه 20 ديال النقاط، واخا كان déjà عندي ال permis قديم. ال permis جديد كيعطيو فيه غير 20 نقطة، ملي كدوز سنتين عاد كتولي 30 نقطة. يعني الجواب الصحيح رقم زوج.